الرحمن الرحيم. اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها وسر المستودع فيها بعدد ما أحاط به الملك. اللهم إنا نسألك وندعوك باسمك العظيم الأعظم الأعز الأجل الأكرم، إلهي بعظم محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين وتسعة المعصومين من ذرية الحسين، إلهي بدماء شهداء دشت كربلاء وبحق إمام الزمان وبحق ياسين والقرآن الحكيم وبحق طه والقرآن العظيم، يا من يقدر على حوائج السائلين، يا من يعلم ما في الضمير، يا منفس عن المكروبين، يا مفرج عن المغمومين، يا راحم الشيخ الكبير، يا رازق الطفل الصغير، يا من لا يحتاج إلا التفسير، صل على محمد وآل محمد هم بند مرتبة. يا الله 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 يا رحمن يا رحيم، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، واكفنا يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات، إنك مجيب الدعوات، إنك رافع الدرجات، إنك على كل شيء قدير، برحمتك يا أرحم الراحمين. شادي قلب ناظرين مطهر إمام زمان صلوات. اللهم صل على محمد